واش راك دير هذا؟ واش ديت وحده صغيرة. صغيرة. وهذه يقولها ماماها. وانا هذه صغيرة. وانا دقيقة. هذه صغيرة، هذه يسموه الزغدودي. الزغدودي. وانا وبيو. وبيهم هذا. انا وبي. هذه هذا بيها. هذا كبيها. هذا بيها العبادي هذا. وانا يمها. وهذه يا ماماها. وهذه جداها. انا وري. هذه جداها. هذه جداها. هذه جداتهم. ايه. وهذه الطفل الصغير يعني نسموه الزغدودي. ايه. وهذه ماماها. وش اسمها امها؟ ها. شوف هنا البلاصة ماهيش راهي باينة، هذا بدا يخرج الشمال. شوف نبدا بسم الله. بسم الله، احكي مليح، عندك لا تروح. ها. خيرك يا ربي. هذا يقول لها عبادي. لا هذه شحميه. لا عبادي فيه خطوط. لا شحميه ما تديرش الخطوط على بالك. لا هذا كلهم راهم عبادي. هذا عبادي يتمقعر. يتمقعر. تتعب عليها السلطة بسم الله. هذه عيشة طوال الصحة، الزواولة مساكين ما عندهم والو. واش فيها من قوة الحاج؟ هذه القوة نتاعها خير من السلطة، تجري بها 10,000 كيلو. هذه نعمة من عند ربي. ها. وقالوا لي اخطيها ويا اب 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 يلعب. هذا الفن ولا العفن؟ هذا الفن ولا العفن؟ كل في خاطر الشرشمان، وديما الشرشمان هو اللي حاب يبرى من الكورونا ياكل الشرشمان. اب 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 اب. هذا راه دواء الكورونا، دواء تعزز عليه الطب. دواء الكورونا. كيفاش يستعمل هذا؟ هذا يستعمل يذبحوه. حبس لنا دقيقة الحاج. هذا يذبحوه. إيه؟ ويشووه في النار. إيه؟ يطيبوه ويشووه في النار وينحوا المصار نتاعه هذيك الخميج نتاعه الكل. إيه؟ ويديروا له شوي ملح.